نقدم لكم اول مشروع درته في حياتي. Let's go. مليحة. الشاشة برا الداخل. بلال، est-ce que كنت واجد باش تروح l'usine؟ ما كنت مستوعب باللي راني رايح شغل نخرج gaufrette l'Algérie complète. كنت رايح غير هكا شغل، كنت رايح نشوف كي راها الدعوه. قالوا لي بلي صاي خرج gaufrette ك، شو ما على باليش بلي خرج، ما كنتش مأمن، كنت رايح غير هكا باش نشوف gaufrette تاعي كي داير. خوتي اليوم رانا رايحين نشوفوا ال produit pour la première fois. خوتي غادي نروح l'usine نشوف الدواء كي راها، كيفاش نخدم ال gaufrette، كيفاش الحالة كي راها، غادي ندوقها pour la première fois. راني متحمس نشوفوا كاع مع بعض خوتي، نعيشوا ال expérience مع بعض. الاسم تاع ال produit سموه بيلوكس. شوفوا بيلوكس tout simplement c'est بلال زائد لوكس. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله غادي كي يخرج produit يخرج qualité شابه. حنا نخدموا ال qualité، ما نخدموش البطي. هاك فاهم خوتي. imaginez هكا سناك اسمي هكا برا 58 ولاية هكا كاع عندهم كاع اللي يجي يدخل alimentation قوجي. الحمد لله الحمد لله خوتي، بفضل الله نتوما فضلكم نتوما. 2023 فات شباب زعما فاهم، جدع مشترك مسلسل في رمضان يا شابه، مسلسل في رمضان. رحنا لدبي حقنا المليون abonnés في اليوتيوب، ودركا راه عندنا سناك اسمنا. ça fait plaisir ça fait plaisir والله. قال لك عود القماري الا ما شعلتش ما مليحة مليحة مليحة. وصلت l'usine وجيت طالع نشوف ال gaufrette تاعي، ما كنت واجد vraiment، ما كنت واجد شوالا. غير وصلت فهمت باللي الفكرة تاع gaufrette بيلوكس صح كاينه منها باذن الله باذن الله. يا اضرب damn يا جدك بيلوكس. تشوفوا حبه كي دايرة، يا اضرب الحب يا اضرب. فيها 24 حبه، فيها 24 حبه. شوفوا كي دايرة خوتي، مازال باش l'emballage مازال. يا اضرب خوتي يا اضرب. شوفوا الزرقاء خوتي، شوفوا الزرقاء. damn يا ضرب ولد حوتي بيلوكس خوتي. حمراء ولا الزرقاء؟ خير باش تقهوى بالحمراء ولا بالزرقاء؟ كاينه noisette وكاينه choco، كيما تبغي ولد حوتي. انت اللي سيدي صباحك يكون بالبندق ولا بالشوكولاته. خوتي المئزر بيلوكس. يا ضرب. دخلت l'usine ما فهمت والو، لقيت شبيبة تخدم هكا خابطين طابلي تاعي ال rôle بيلوكس ال logo les gaufrettes هكا يتستفوا، ما عرفتش les étapes حتى قالوا لي les étapes، وغادي نفهمكم كيفاش نخدم ال gaufrette. خوتي رانا داخلين l'usine pour la première fois في حياتي. جاء لحظة وين غادي نشوف ال gaufrette تاعي وغادي نوريكم كيفاش غادي نخدم مع بعض. Let's go. خوتي كيفاش تخدم بيلوكس؟ الحاجة الاولى عندنا الخلاط، ولازم لنا نحطوا كمية من الفرينة باش نحضروا la pâte تاعنا تاع ال gaufrette. الفرينة كي راها طيب تزيد معاهم ثلاث مكونات: بيكربونات صوديوم، بيكربونات دامونيوم، والملح. دكتور بلال. مور ما حطينا الفرينة في الخلاط غادي automatiquement تفوت في les tuyaux وطيح لنا في هاد la machine، وهاد la machine طيبها لنا automatiquement وتخرج لنا la pâte واجدة بهاد الشكل. ومن بعد تخرج هاد la pâte حامية، تسمى تروح لواحد السلوم يتستفوا فيها كاع les pâtes باش يبردوها لنا شوية. مور ما تهود الطبقة تاع ال gaufrette غادي تفوت على الشوكولات، وتبدا كل طبقه تطلص بواحد الشوكولات يعتبر من اجود الشوكولاتات في الجزائر خوتي. Vraiment هذا الشوكولات هو سر البنه تاع gaufrette بيلوكس. مور ما خرجت من الفريغو يولي لنا gaufrette واجد. بعد هنايا نقسموها على حساب الحبات، من بعد حبه تفوت وتروح تتغلف وتحوتي. في التغليف ينطبع فيها تاريخ واليوم والساعة والدقيقة اللي خدمت فيها هاد الكوفريطه وتاريخ الانتهاء تاني. العمدة تاعنا هنايا. ياه، قول لهم العمدة تاعنا كلمه، قول لهم. رانا في الانتاج تاع ال gaufrette déluxe. هذه هاي من انواع اجود ال gaufrette. هذه هذا روعه. اطفال، اولادي، بناتي، ذوقوا وردونا الخبر. هيا بنينه بنينه. بنينه. gaufrette الشيكولا. الشيكولا. هذا روعه، بنين بزاف بزاف بزاف. مليحة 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 مليحة. كونوا ردونا الخبر، ردونا الخبر. وغير وجد ال gaufrette، لميت les box تاعي direct، وكنت vraiment excité باش نشوف اراء الناس على ال gaufrette. تما رحت directement عند صحابي ال youtubeurs قادة وميلود ويوسف. صدمت عندهم للدار وشفت الاراء تاعهم تاع ال gaufrette. L'équipe دركا السلسلة غادي يذوقوا بيليكس ويعطونا رايهم. مرحبا بك. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. جاو، مرحبا بك ميلود. كي راكم دايرين؟ عطيني وحده بيليكس. ما كاش مشكل صاحبي، حمراء ولا زرقاء؟ دير حمراء صح. حمراء صاحبي. عطيني هذا الزرقاء. زرقاء. جاية كيما نتفليكس. الحاجة الاولى كاعط فيه كتبه. اسمح لي، تشوف شي واحد راه يتريني، انا لازم نشوف هذاك الجدول هذاك تاع البروتينات. ما فيهش بزاف الهواء من الداخل. قال لك ودي فيها 8 غرام تاع بروتين، مليحة بيدو la whey. مليحة. la whey. راكم مصورين ال produit اللي كاين داخل سما bon. لا la whey لا والو، هاي هاك الحبة. الشكل نبدا نرقم من دروك، نبدا نعطيك الشكل، نعطيك 8. Design نعطيك 1.5 على 10. لا، design نعطيك 8 على 10. ندخلوا الداخل وغادي نشوفوا. Déjà عاصي شوية باش يتحلى. كيما قال يوسف، انا حتى راه زعقه. اسمح لي، لا جبت matériel، جبت معايا matériel باش نحله. ينحل بطريقة سهلة جدا هكذا. يا حي. اوه ولد عمي. الحلة 2 على 10. اوه مليح، منغم، جاية معمر شيكولا كما راكم تشوفوها. Texture شابه، مريقله انتي. Texture صح، texture تاعها راهي تبان مليحة ومتماسكه. فاهم، gaufrette كما قال لك هذا gaufrette. معمر بالشيكولا ولا بالشوكولات، كاين اللي يقولوا donc ندوق وصاي. بسم الله. عران تاع شيكولا. رجعتني لواحد l'époque نقرا في ال CEM، الصورة هاي راهي في راسي هكا، ال CEM ديرها في الطابليه هكا. جا كاين ال goût تاع gaufrette وكاين ال goût تاع الشيكولا. شغل. زاد واحدة أخرى عجباتك، عجباتك كي زاد واحدة أخرى عجباتك. زاد واحدة أخرى وفيش. هذه وقيل 11 على 10، والله أعلم مني يزيد. رايحين يسحق ال carbs. ويا فينيكس ما شاء الله. تعال نعطيها 10. نعطيك 8 على 10. مليح. ما شاء الله. المهم ال goût بنين، نعطيه 8 على 10. مليح. اه vrai بنين. Gaufrette شباب، الله يبارك، انا عجبني، بنين تاع قهوه. اسم شباب ديلوكس، انا عجبني الاسم ثاني. La note نعطيك 3 على 10. 3 على 10 مليح. Sérieusement، la note générale اللي نمدها له c'est 8 على 10. مليح، ثقة عارة، ثقة عارة. وانا غادي نكاردي هادي، غادي مور العشاء هادي، يقول لك مور العشاء حلي. Merci beaucoup l'équipe. ثقة عارة، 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 عارة. صعبة. عطاوني شغل réaction honnête، ما كانوش يكذبوا كاع، داروها قالوها من قلبهم. تما عرفت باللي ال gaufrette تما كاينه حاجه، فاهم، كاينه حاجه. وهادي رحت درت shooting هكا، shooting professionnel باش يبان gaufrette سموه ها طريقه هذا، تقدر تقول meilleur photographe في الوهران كاع. رحت عنده direct درنا shooting. ان شاء الله لوطو كيما اليوم، ان شاء الله لوطو كيما اليوم تاع dédicace، gros dédicace لطارق والحوس. Let's go. يلا. روح كيندر جينر، هو غير كيندر جينر جيليا مانكا، جيليا مانكا ولا لا، جيليا موديل طريق ولا لا، ونقسم بالله. لا لا، كي قلت كي قال لي photographe صايب. لونسيت للشعب اللي كاينه meet-up في سينيا، غادي نقسمو 3000 قطعه، ودرتها غير هكا زعما غير لونسيت، ما كنتش قارا زعما غادي تخلط. Eh ben كي جا النهار تاع ال meet-up فهمت والو. Before party. خوتي طش الشعب راه داخل، دوكا بعثوا لي des vidéos مانيش فاهم، هاي طش راه الشعب مانيش مامن، مانيش. دوكا راني نقارا هنا باش كاع يتلايموا كاع les influenceurs صحابي وندخلوا كاع مع بعض. يا ربي فيها خير، راني stressé خير stressé. خوتي رانا مع زوج les sécurités، merci beaucoup اللي راكم هنا حاضرين، لا بيكم كون راهم شحال شادين صافي plaisir. Ready like never. اشوف شكون يقرا منك. كل الضيوف تاعنا دروك حاجة ما يفهمها اليوم، علاش جيتو؟ كيف كانت réaction تاع والديك وصحابك والناس اللي عزاز عليك؟ شوف والديا كي سمعوا باللي خرجت gaufrette 58 ولاية طاروا بالفرحه، surtout moi راني نقول لك ال réaction تاعها ما فهمتش، وحسيت بيها، حسيت شغل باللي راها vrai فخورة بولدها. هاكا خرجت gaufrette لكاع الجزائر، تما ما قديتش نحس، ما شغل ما حس jamais حسيت بالفخر تاع الوالدين كيما داك النهار.